ونشوف البسمة في كل دار تصير. ما زال الخير في بلادي مع ناس الخير. لازلنا نتواصل معكم عبر الصفحة الرسمية. أنتم les fidèles de notre page، بيكم انتم نقواو، بيكم انتم تولي عائلة كبيرة. Pour la première fois, je vais faire une interview en exclusivité. Notre devise, c'est la rapidité, l'exclusivité et beaucoup plus la crédibilité de notre page. C'est notre fierté. معنا un groupe fusion من قالمة، ناس ولاد فاميلة، des jeunes مثقفين. كان ليا شرف حكيت معاهم في les coulisses. C'est un groupe qui va honorer notre ville, parce que si on dit notre ville, c'est Calama, la ville antique, la ville romaine, la ville historique, bien sûr. خويا اعطينا كلمة، انا مازلت ما نعرفش ال groupe. قبل من la scène، قبل ما تطلعوا la scène، احنا عطيناكم الشرف لانكم من قالمة، وشرف لينا ان نخدموا مع ناس قالمة، و c'est il est de notre devoir باش émerger ce groupe-là. عطينا كلمة للصفحة الرسمية. Bon، السلام عليكم. يعطيك الصحة على المقدمة دي، déjà l'introduction بزاف علينا خلاه. حنا نشكروك بدورنا يعني مسيو مراد بودفا، ça fait vraiment يعني حاجة مليحة نلقاكم قايمين بينا من اللي جينا هنا وانتم معانا، حطينا فوق راسكم الحق تاع ربي. Bon، la page تاعكم ما شاء الله، انا personnellement شفتها عجبتني les vidéos، la scène تلعب même pas ساعة ساعتين تكون واجدة، بعد تشوفها في الفيسبوك في la page officielle، ما شاء الله les photos professionnelles، حاجة مليحة يعني. ان شاء الله تزيدوا لقدام وتكملوا كيما هكا. Ça fait plaisir راح نشوفوا درك public تاع قالمة، راح نزيدوا نتلاقاو في ال public تاعنا، مش حاجة جديدة. Donc c'est pas la première fois اللي تطلع sur scène في ال festival national؟ لا، ce n'est pas la première fois. Déjà تكلاسينا الاولى في وهران، بالك ما على بالكمش بها. هنا في قالمة لعبنا بزاف في عنابه، Alger، تندوف، تسمى الحمد لله كان عندنا سجل مشرف خلاه. Juste لهنا في قالمة ناقصين les activités، تسمى ماذا بي les autorités تاعنا يكثروا لنا les événements باه يبانوا les jeunes. تشوف فيها مجموعة لهنا الله يبارك، تسمى احنا هم la relève لهنا في قالمة. بربي ان شاء الله نديروا حاجة مليحة. Bon courage la page تاعكم. مازلنا نتواصل مع نفس الفرقة. انا نقولها لكم parce que c'est une page officielle، donc حنا ماذا بينا نمدو aussi الاولوية للفرقة دي. عرف الفرقة تاعك بلا ما نعرفها، نعرفها انت. Bon، groupe بلاد fusion، groupe من قالمة، يعني تفورمينا، c'est une formation بديناها en 2011. بدينا قبل شوي بصح كل واحد كان في groupe، كنا تقرا ولا كان اللي يلعب rap، rock، كل واحد كان عنده formation. الحمد لله تلمينا درنا formation سميناها بلاد fusion، يعني موسيقى البلاد fusionnée مع musique mondiale comme reggae، jazz، blues. الحمد لله قدرنا في وقت صغير ندخلوا قلوب الناس. لعبنا، كان عندنا ال prix الاول في وهران، الحمد لله تكلاسينا comme meilleur groupe في ال musique moderne في وهران. C'était vraiment un grand plaisir يعني لينا والقالمة، المدينة تاعنا شرفناها الحمد لله. Festival musique actuelle مش جديد علينا، c'est la troisième fois درك الحمد لله. لعبنا في كازيف رمضان اللي فات، لعبنا في Alger، تندوف، عنابه، قسنطينه، معسكر، الحمد لله يعني عندنا السجل مشرف الحمد لله خلاص، وان شاء الله نزيدوا لقدام وال public تاع قالمة اليوم ان شاء الله نديروا حاله. Donc انت تسمى في دارك. Voilà. Vous allez encore donner plus, j'espère. حاجة باينة. Voilà. لا. باش انت تشرفنا وحنا نشرفوك. Voilà، اليوم الشعار تاعنا قالمة عزيزتي ديري ديري حاله والباقي علينا. Bon. Bon، حنا مازلنا نتواصلوا مع ال groupe، الناس ما يعلموش في la page، ديما نذكروهم، ديما نتواصل مع غزة، ديما مع اخواننا في فلسطين. كلمة غزة.